يكون ناقص. يعني ما ابغى مستثمر عنده راس مال وما عنده جديه، وما ابغى مستثمر ما عنده يعني عنده جدية وما عنده راس مال. زين، خوش حكي. نعم. زين، انا عندي راس مال يعني كبير، خير من الله، يعني تردين اشارك به؟ الله يزيدك. هسه انت كونك من المملكة العربية السعوديه، من الرياض. حلو. اي، يعني شلون تردين اشترك بيه يعني مثلا؟ انت اليوم رايد تجرب مجال التداول الالكتروني؟ لا، ما رايد. لو ما رايد؟ لا، ما رايد. ما رايد، بعد ما تريد انا اقدر اجبرك؟ ما اجبرك، وانا هذا كلامي. اي، لا، انا ما رايد. ما رايد. اي نعم. تمام، الله يقويك. شكرا جزيلا، وربي يحفظكم ويحفظ الشعب السعودي. بحفظ الرحمن. حياك الله. الرحمن، الله يقويك اخوي الغالي. حياك الله، هلا اختي، هلا بيك، اهلا وسهلا. طبعا مثل ما سمعتوا، هاي كله نصب واحتيال، على اساس خابروني من السعوديه، ها، وهذا الرقم مثل ما تشوفون، يعني لا حد يعبر هيجي شغلات. هذا الرقم مثل ما تشوفون، هذا الرقم امامكم، هاي كله مال بحجة التداول يتصلون عليكم، ترى هي نصب واحتيال. ديروا بالكم، اخوكم الاعلامي علي العزاوي، لا تصدقون باي شيء، اي مكالمة تجيكم، يعني سواء كانت من الخارج، سواء كانت من داخل العراق، لا تصدقون بهذا، كله نصب واحتيال بخصوص على اساس التداول والاستثمار، كله كذب بكذب، ماشي؟ لا حد يصدق، وخاصة اذا احد عنده key card و master card، يعني يقول لك وارسل لنا الرقم السري، دير بالكم اخوان، لا حد لا يصدق به، ترى هذا نصب واحتيال، عبارة عن 56 ياخذ منك معلومات، وبالاخير ما تدري ال master وال key card مالتك كله فارغ من الرصيد، يعني عرفت شلون؟ وربي يحفظكم جميعا.